السلام عليكم ورحمة الله. أيها الأحبة، ذكرنا أننا سنتناول أمثلة من هذا الكون المتقن. سنبدأ اليوم بالمادة الوراثية في أجسامنا. الكلام الذي ستسمعونه في غاية الغرابة، لذا سأوثق لكم المعلومات بأفضل ما يمكن. قال الله تعالى: وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. جسمك مكون من خلايا، الخلية هي أصغر وحدة حية. لو أخذنا نقطة صغيرة من جلدك فسوف تظهر تحت المجهر بهذا الشكل. في ظنك، ما هو عدد الخلايا في جسمك؟ في الواقع تراوحت التقديرات بشكل كبير. أفضل دراسة لخصت الموضوع هي هذه الدراسة من مجلة Annals of Human Biology عام 2013، والتي لخصت تقديرات 30 كتابا ودراسة سابقة لعدد خلايا الجسم. والنتيجة هي أن عدد الخلايا في جسمك هو حوالي 37.2 تريليون خلية، يعني 37 مليون خلية. في سلامية الإصبع الصغيرة هناك مئات الملايين من الخلايا. كل خلية من خلايا الجسم يصلها الأكسجين والغذاء وتتخلص من فضلاتها، وكل منها عالم قائم بحد ذاته. سنتكلم اليوم عن نواتها تحديدا، جزء صغير داخل هذه الخلية الصغيرة. تعالوا ندخل إلى داخل النواة. هذه النواة تحتوي على المادة الوراثية DNA، والتي تحمل صفاتك الوراثية على شكل جينات. جين مسؤول عن لون العينين، جين مسؤول عن إنتاج الأنسولين، وهكذا. هذه المادة الوراثية المؤلفة من جينات مرتبة على شكل كروموسومات، وهذا كروموسوم واحد. كل واحد فينا نحن البشر لديه 23 زوجا من الكروموسومات، كل زوج فيه كروموسوم موروث من الأب وآخر من الأم. هذه صورة حقيقية للكروموسوم بالمجهر الإلكتروني مثل طبب الصوف. المادة الوراثية DNA في الكروموسوم عبارة عن خيط رفيع جدا وطويل جدا جدا، وحتى تستوعبه النواة الصغيرة فهو مرتب بطريقة عجيبة. فهو ملفوف على بروتينات تسمى الهيستونز، واللفة ملفوفة على نفسها، وهكذا. فهو مرصوص جدا جدا. نواة الخلية الصغيرة لو أخذنا 23 زوجا من الكروموسومات فيها وفردنا DNA المضغوط فيها ووصلناه ببعضه، فإن طوله الكلي سيكون حوالي 2 متر لكل نواة، كما في موسوعة The Physics Fact Book، والتي تقارن طول DNA في نواة الخلية الواحدة من عدة مراجع. هذا طول المادة الوراثية في نواة واحدة في خلية واحدة. طيب، نحن قلنا كم خلية عندنا في الجسم؟ حوالي 37.2 تريليون. اطرح منها كريات الدم الحمراء والصفيحات الدموية لأنه ليس فيها نواة، يبقى عندنا حوالي 10 تريليون خلية فيها نواة. اضرب 2 متر طول DNA في الخلية الواحدة ب10 تريليون عدد خلايا جسمك، فالنتيجة ستكون رقما مهولا جدا جدا. النتيجة هي 20 تريليون متر، يعني 20 مليار كيلومتر. 20 مليار كيلومتر من المادة الوراثية في خلايا جسمك أنت وحدك. وهذا الرقم هو ما تنص عليه أيضا كتب معتمدة في الكيمياء الحيوية مثل كتاب Biochemistry for Dental Students صفحة 75، وكما تنص عليه أيضا موسوعة The Physics Fact Book في موضوعها رقم 339. تعرفون إخواني ما معنى 20 مليار كيلو متر؟ نفس الموسوعة تقرب لك الصورة وتقول أن هذا الطول يكفي لحوالي 70 رحلة ذهابا وإيابا من الأرض إلى الشمس. على فكرة، هذا الرقم متواضع نسبيا. هناك مواقع علمية عالمية تقدر عدد الخلايا برقم أكبر فتصل إلى استنتاج أعلى عن طول DNA، مثل موقع سايتبل التابع لنيتشر بابلشنج جروب، والذي قدر أن كل منا لديه مادة وراثية DNA تصل من هنا إلى الشمس ذهابا وإيابا 300 مرة بل أكثر. دعونا من أرقام هذا الموقع المضاعفة فلنبقى مع التقديرات الأقل لطول المادة الوراثية مع 20 مليار كيلومتر حتى نقرب معنى هذا الطول أكثر. تصور معي الكرة الأرضية التي نعيش عليها بسهولها وجبالها ووديانها وغاباتها وبحارها ومحيطاتها وصحاراها. هذه الكرة الأرضية أصغر من الشمس بحوالي 1,000,000 مرة. محيط دائرة الشمس يقدر ب4,370,000 كيلومتر، بينما طول DNA في جسمك 20 مليار كيلومتر، يعني 20,000 مليون كيلومتر، يعني
يكفي ليلف حول الشمس مرات كثيرة جدا، أكثر من 4500 مرة. أنا أعلم أن هذه أرقام يصعب تصديقها، وقد ترددت كثيرا في عرضها لولا أني وجدت مراجع عديدة تشير بنفس الاتجاه بل وإلى أرقام أعلى، ولم أجد على كثرة البحث جدا مرجعا واحدا يذكر حسابات مفصلة يصل بها إلى رقم أقل. وسأضع في أول التعليقات على الحلقة في صفحتي في الفيسبوك مقطعا آخر بعنوان تفاصيل طول المادة الوراثية، أبين فيه من أين جاءت هذه الأرقام المهولة مع مزيد من التوثيق العلمي بإذن الله. والغرابة لا تقف عند هذا الحد إخواني، بل هذه بداية قصة تعقد اللسان. الغرابة عندما تعلم أن هذه المادة الوراثية ليست مرصوصة بهذا الشكل وانتهت القصة، بل تتعرض أجزاء منها على مدار الساعة لعمليات قراءة. مثلا أنت انجرحت، التئام جرحك يحتاج إلى عمليات كثيرة، منها إنتاج بروتين الكولاجين الذي سيرمم الجرح. تذهب جسيمات خاصة فتستهدف الجينات المسؤولة عن الكولاجين تحديدا وسط هذه الخيوط الطويلة جدا من المادة الوراثية، فتقرأ الجينات وينتج عن هذه القراءة كولاجين. فالمادة الوراثية ليست خيوطا جامدة ميتة مرصوصة، بل نشطة متفاعلة. عملية قراءة الجينات سنتكلم عنها في حلقة قادمة بإذن الله، وهي موضوع لا يقل غرابة عن طول المادة الوراثية. اسأل من ينكر ربه: من أبدع جسمك بهذا الشكل؟ سيجيبك: إنه لا شيء، العدم هو الذي أوجد جسمك وجعل ملايين الخلايا فيه تتمايز، خلايا للعظم وأخرى للحم وثالثة للأعصاب وخلايا دهون وخلايا دم وغيرها. إنه لا شيء أوجد الهرمونات اللازمة لانقسام الخلايا وهداية كل منها إلى مكانه المناسب. اللا شيء هو الذي فعل ذلك وفعله كله صدفة. إنه لا شيء رص المادة الوراثية في خلاياك بهذا الشكل العجيب. إنه لا شيء أوجد المادة الوراثية ولفها حول الهستونات، والتفت هذه بدورها حول بعضها وتثنت والتوت بشكل منظم لتنفك عند الحاجة بشكل منظم متقن بديع. ولا شيء فعل ذلك كله صدفة. أما نحن فنقول: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين. والسلام عليكم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون